السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأصدقاء ديالنا، مرحبا بكم في هذا الفيديو الحصري اللي غنتكلموا فيه على فوكاش غيتم صرف الدفعة رقم 13 من الدعم الاجتماعي المباشر. واش من نهار غادي يشدوا ان شاء الله هذيك الدفعة ديال 500 درهم؟ واشنو كاين بخصوص الدعم الاجتماعي المباشر الجديد في القضية ديال الدعم الاجتماعي المباشر؟ شنو واقع في هذا الفيديو هذا؟ غادي نحاول انني نفسر لكم كاع شنو واقع بخصوص الدعم الاجتماعي المباشر. قبل ما نبداو الفيديو، انا سميتي ياسين وهذه قناة مول السيبير، وكنحاول انني نساعد الاخوة والاخوات بخصوص الدعم الاجتماعي المباشر. بزاف ديال الاصدقاء اللي يعني تواصلوا معنا في القناة ديالنا الرسمية على اليوتيوب ولا الفيسبوك واستطاعوا انهم يسترجعوا الدعم الاجتماعي المباشر، وحتى المؤشر يعني درنا له التحيين. شحال من واحد استافد من عندنا في القناة ديالنا. انت ولا انت الا عندك شي مشكل بخصوص الدعم الاجتماعي المباشر، حاول كل ما امكن انك تعلق لتحت، وان شاء الله في الفيديوهات الجاي غنقوموا بالاجابة على جميع التساؤلات ديالكم. اذا على بركة الله نبداو. فوكاش غيتم صرف الدفعة رقم 13. كما كتعرفوا بان الدعم الاجتماعي المباشر اللي بدا ب 500 درهم، وان شاء الله كاين جديد في هذه القضية هذه بخصوص 2025. كاين بزاف ديال المصادر كتحدث بانه غيتم صرف او زيادة في الدفعات ديال الدعم الاجتماعي المباشر، تقدر توصل حتى 900 درهم بخصوص الناس اللي عندهم الوليدات وعندهم اكثر من 4 ديال الاولاد تقريبا، والسن غيكون اقل من 21 سنة. من طبيعة الحال هذا الشيء من طبيعة الحال اللي غيستافدوا منه بزاف ديال الناس، ولكن من طبيعة الحال غيتم تطبيق هذا الشيء حتى 2025، ربما في شهر 1 او في شهر 2 شهر 3. حتى الان ما كاينش شي مصدر كيقول هذا الشيء، ولكن اليوم ان شاء الله غنشوفوا يعني فوكاش ان شاء الله غيتم صرف الدفعة رقم 13، لان بزاف ديال الاخوة والاخوات خافوا من امو شامل وامو تضامن باش انه ما يخلصوا هذيك الواجب. راه بزاف ديال الاشاعات كدور، ولكن حاليا راه تم المصادقة على امو شامل وامو تضامن باش يوليو يعني اجباريين، غادي ان شاء الله يبداو يخلصوا عليهم، ولكن حتى 2025. حتى الان يعني ما كاينش شي حاجة جديدة بخصوص هذا الملف هذا. ولكن اليوم حسب واحد المصدر قريته في واحد جروبات ديال الفيسبوك اللي مصدر تقريبا موثوق جدا، غيتم ان شاء الله صرف الدفعة رقم 13 من الدعم الاجتماعي المباشر يوم الاثنين على الساعة 4 زوالا. عقلوا عليها، انا قلت لكم عقلوا عليها. يوم الاثنين ان شاء الله غيتم صرف الدفعة رقم 13 ديال الدعم الاجتماعي المباشر. ان شاء الله الاخوة والاخوات كاملين غادي يستافدوا من هذه الدفعة ان شاء الله، ما كاينش اللي ما يستافدش. واخا ما يكون عندكش امو شامل امو تضامن غادي تستافد. ربما غيتم تطبيق امو شامل امو تضامن حتى 2025. اصدقاء، نكتفي بهذا القدر، ان شاء الله تلقاكم الفيديو بخير، وكنتمنى ان شاء الله ان الدعم الاجتماعي المباشر يبقى، لان بزاف ديال الاسر يعني معون الله سبحانه وتعالى هو الاول من طبيعة الحال، والدعم الاجتماعي المباشر ديال الدولة جزاها الله خيرا.